دابا غنديرو l'import ب Google Sheet. كنجيو automatiquement هنايا كنديرو connecter، كنجيو لهنايا هاد البلاصة ديال Google Sheet، كنختارو اول حاجة le business ديالنا. كنجيو هنايا كناخدو، كنمشيو ل Google Sheet ديالنا، كناخدو ال ID. دائما ال ID كيكون ما بين slash d slash. كناخدو هذا حتى ال edit، هذا هو ال ID ديال Google Sheet. كنجيو كنحطوه هنا، ومن بعد كنبارطاجيو مع Google Sheet ديالنا، كنبارطاجيوها مع هاد الايميل هذا اللي غنعطيكم هنايا باش تقدر تاكسيدي ل Google Sheet ديالكم. انا déjà مبارطاجي معاه وكنعطي les permissions ديال ال éditeur. علاش؟ حيت هنايا كيولي كيموديفي ليك هو l'état في Google Sheet ديالك. كنرجعو كنشوفو visibilité لمن بغينا نبينو هاد ال sheet ديالنا، واش نبينوه مثلا لكاع البنات ديال confirmation ولا غير بنت وحده ولا جوج، ولا من الاختيار ديالنا حنا شحال عندنا ديال البنات ديال les confirmations. هاد القضية ديال البنات ديال confirmation غنرجعوا ليها باش نشوفوا كيفاش كنتراكيو الخدمة ديالهم في ال plateforme ديال تاردكس. كنديرو validate، كنختاروا ال sheet confirmation، حيت confirmation هي هادي. يقدر انت تكون عندك بزاف ديال les feuilles هنايا تخدم باللي بغيتي فيهم. هنا كنجيو غنديرو view to all members. donc غادي نكريو ال headers باش يطلعوا لينا les Google Sheet. ها هما في Google Sheet كيطلعوا لينا بحال هكا تكرياو. تاردكس كتكري لكم هادشي automatiquement ب clic واحد، ما كاينش تبقى تعاود ثاني من الاول تقاد ال sheet modifier وكذا وكذا. هنا كنلينكيو customer name مع recipient name اللي عندنا في ال sheet. tracking number نزيدوه هنايا، غادي نجيو نختارو tracking number هنايا. statut هو ال colonne H. statut ديما حنا كنحددو ال valeur اللي بغينا حنايا باش ان Google Sheet ديالنا يديتيكتيها. par exemple درنا confirmed هي اللي كاينه في عندنا، ملي كنعطيو ال sheet للبنت ديال confirmation، une fois كديري هاد confirmer هادي كطلع ليا في Google Sheet انها خاصها colis امبورطا. ملي كتامبورطا حنا كنبدلو ليها l'état، ملي كتليفرا مثلا ramasser، livraison، يعني كاع les étapes حنا كنبدلو لك l'état، كدوز لك automatiquement ل Google Sheet. بحال دابا هنايا صافي عندنا كلشي مزيان. هنا كنقدروا نخدموا في هذا statut هذا، كنقدروا نخدموا texte عادي ولا كنقدروا نزيدو drop down. يعني غنجيو مثلا نديرو مثلا insert، غنجيو نديرو drop down. هنا كنختاروا les boutons بحال مثلا confirmer، no answer، ماشي مشكل. حتى هنا نقدروا نديرو مثلا majuscule. هنا كنختاروا مثلا واحد la couleur بحال هكا، مثلا no answer. دابا حنا كنحطو غير des exemples ديالنا باش نشوفوهم. وهذا شنو كنديرو ليه من بعد؟ كنجيو كنابليكيو مثلا على la ligne كاملة بحال هكا. كنجيو هنايا كنديرو مثلا السمية اكرام par exemple، كنجيو هنايا كنديرو نمره التليفون. دابا غير كنخربقو في نمره التليفون باش نشوفو هادشي هذا واش خدام. انا كنديرو l'adresse مثلا اكادير، مثلا هنايا المدينة غنديرو كازابلانكا. produit نقدروا نحطو ال produit ديالنا من هنا، نقدروا نحطوه من هذا. وهنا ال amount، ال montant اللي بغينا حنايا. هذا نقدروا نعاودو نسميوهم كيف ما بغينا حنايا وصافي. هنا نديرو مثلا yes، هنا نديرو مثلا yes. ناخدو هادو ندير لهم واحد duplication، مثلا نجيو نديرهم بحال هكا. هادو confirmé، pas de réponse. دابا باش تشوفوا معايا درنا جوج confirmé، زعما وحده confirmé وحده pas de réponse. هادو ما فيهم حتى شي valeur، donc هادو automatiquement ما غاديش ديتيكتاو. ولكن حتى هاد pas de réponse هادي ولا no answer حتى هي ما خاصهاش ديتيكتا في ال système ديالنا. ملي كندخلو بحال هكا كنجيو كنبغيو نزيدو colis، كنزيدو من هنا كنلقاو ان وحده هي اللي ديتيكتات، هي هادي، وكنموديفيو. بحال هنا عندنا نمرة التليفون غلطة، خصني نصححها. غندير 06 مثلا 38 20 33. النمرة غير كنخربقها، هاي صافي تفاليدات. هنا الا درنا شي سمية غلطة كطلع لينا هنايا. هنا كنشوفو المدينة، هنا le produit الا عندنا déjà حنا كرينا un produit كيف ما شفنا في الحلقات الفايتين كنلقاو هنا. sinon كنزيدو هنايا مثلا prod 1 سميت ال produit. هنا واش fragile ولا هذا، OK. كنديرو créer les colis، كوليات كتكرياو. donc ملي كتكريا هاد ال colis هادي غنرجعو ل Google Sheet، غنلقاو ان راه جاب ليها ال tracking number ها هو. وجاب ليها حتى l'état ديالها، ها هي كتلقاي new parcel. Donc ملي كنجيو حنايا كنلقاو ان les états كاملين كيدوزو à travers Google Sheet. Donc تقدر تسويفي الامور ديالك، ما عندك حتى شي مشكل. ها هي la colis واللي فراجي كتبان فيها هاد l'icône هادي.